يقول هذا السائل في آخر أسئلته: الحديث الذي يوضح بأن الله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا عندما يكون ثلث الليل الأخير فيقول: من يدعوني فأستجيب له، هذا النزول سماحة الشيخ هل هو بالذات؟ وجهونا حول هذا. الواجب أن يقول ينزل بلا كيف، مثل ما نقول في الاستواء: الرحمن على العرش استوى بلا كيف. فنقول ينزل سبحانه وتعالى نزولا يليق بجلاله بلا كيف، لا يعلم كيفية النزول إلا هو سبحانه، لأن لم يبين لنا والرسول لم يبين لنا هذا النزول كيفيته، هل هو بذاته أو بمعنى آخر، فهو نزول يليق بالله لا يعلم كيفيته إلا هو سبحانه وتعالى. هو صحيح جاءت به الأحاديث الصحيحة المتواترة حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يسألني فأغفر له. فنحن نؤمن بهذا ونقول لهم حق وصدق، ينزل كما يشاء نزولا يليق بجلاله بلا كيف، لا نعلم كيفيته، بل نقول انه نزول حقيقي يليق بالله، وهو الذي يتكلم سبحانه يقول: من يدعوني، هو الذي يقول هذا الكلام سبحانه وتعالى: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يسأل حتى ينفجر الفجر. وهكذا قال العلماء: استوى بلا كيف، نقول استوى على العرش بلا كيف نعلمه، وهو بذاته فوق العرش سبحانه وتعالى، وعلمه في كل مكان مع عباده بعلمه، وهو فوق العرش جل وعلا. جزاكم الله خيرا.